هل انتهت الحضارة الغربية؟ هل مات العلم؟ هل ستولد حضارة أخرى جديدة؟ هل حان الوقت لميلاد تلك الحضارة كسنة كونية؟ لماذا عجز العلم عن حماية الحضارة الغربية وحماية العالم من تلك الفيضانات المدمرة التي جرفت أدوات الحضارة كلها من سيارات فارهة وباصات ومنازل وقطارات وكل شيء؟ لقد رجعنا إلى بداية البشرية من جديد. من يرى ألمانيا وأوروبا وفيضاناتها يعتقد أنها تحدث في أفريقيا أو آسيا أو في أي دولة من دول العالم الثالث النامي أو المتخلف. أين الأقمار الصناعية؟ وأين محطات الرصد؟ لقد وصلنا إلى نهاية الحضارة الغربية. هناك اعتقاد خاطئ أن العلم ليس له حدود. العلم له بداية وله نهاية، وهذه سنة كونية. فالعلم يا سادة لا يسير في خط مستقيم، بل يسير في طريق دائري من بداية الجهل والإنسان البدائي وحياة الكهوف إلى عصر الثورة الصناعية، إلى عصر الفضاء والأقمار الصناعية. وهو العلم ينتهي ثانية إلى بدايته. يقول الله عز وجل: كما بدأنا أول خلق نعيده. فحياة الإنسان بداية ونهاية، أيام الأسبوع بداية ونهاية، شهور السنة بداية ونهاية. لقد وضعت حضارة أوروبا حداً لغرور الإنسان الذي هرب إلى الملاجئ، تماماً كالإنسان البدائي الذي فر للكهوف أمام قوى الطبيعة. لقد اكتسحت الفيضانات أوروبا كلها في وقت واحد وفي يوم واحد، وكان الجميع في حالة ذهول. دمرت الفيضانات ألمانيا وبلجيكا وهولندا وسويسرا وإيطاليا وإنجلترا وفرنسا. من كان يظن أن ألمانيا قلب أوروبا وأكثر الدول تقدما وحضارة أن تنجرف في ساعات وتنتهي بهذا الشكل المأساوي؟ لقد فاض نهر الراين وغمرت المياه الشوارع والمدن، وعامت السيارات كلعب صغيرة. يكفي أن تعرف أن كمية الأمطار التي سقطت على إنجلترا في 9 ساعات تعادل كمية الأمطار التي تسقط في 6 شهور. ليست أوروبا فقط، بل دول أخرى كعمان، السعودية والصين وتركيا، وطمي اليابان الشديد الذي جرف كل شيء أمامه. ولا ننسى الأعاصير في أمريكا وحرائق الغابات. أوروبا عادت إلى القرون الوسطى بعد أن عجزت أمام الفيضانات ودخلت في سبات عميق. وربما تولد حضارة أخرى. يقول الله سبحانه وتعالى: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاهم أمرنا ليلا أو نهارا كأن لم تغن بالأمس. هذه هي الحضارة، وهذا هو العلم المحدود الذي عجز أن يحمي أوروبا ويحمي العالم. العلم الذي طالما اعتقدنا أنه قادر على كل شيء. العلم الذي طالما اعتقدنا أن ليس له نهاية. العلم أصبح الآن محدود، له بداية وله نهاية. بداية منذ فجر البشرية، وقد حان الآن أن تكون نهايته على يد تلك الفيضانات والأعاصير والحرائق. فمن كان يصدق أن يحاصر العالم بوباء ويجعله يعيش في خوف ورعب
وتنفس بكمامات. من كان يتخيل ذلك؟ العلم محدود، لكن غرور الإنسان وأحلامه وأوهامه جعلته يتجبر ويتكبر ويعتقد أنه صانع كل شيء، وأن كل شيء بيده وليس بيد الله عز وجل. لقد آن الأوان أن تنتهي تلك الحضارة كما قدر لها وكما كانت سنة الحياة، كما بدأنا أول خلق نعيده. وربما تولد حضارة جديدة في مكان آخر، ربما تكون أكثر أمنا وسلاما وسعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.